أنا اسمي باكر. اسمي سعد الدين المؤدب. اسمي نور، لقبي سواي. أنا اسمي ملاك، عمري 7 سنوات، نقرأ سنة ثانية. عمري 7 سنوات، نقرأ سنة ثانية. نقرأ سنة ثالثة في مدرسة أمانسكو. تفرجت على أفلام، عجبوني الأفلام. أنا اليوم في السينما دو، عجبتني الآخر. الفيلم يحكي على حرب فلسطين وإسرائيل. على حرب فلسطين. فيلم يحكي على حرب فلسطين وإسرائيل. على حرب فلسطين وإسرائيل. وعلى البصيلة الخضراوتة. أنا شجع فلسطين. سمحوا، أول مرة نرى كاميون سينما. عجبني أول مرة نركب فيه كاميون. فرحت برشا كي جيت الكاميونة جابس. عجبتني فكرة الكاميونة اللي تدور، وأنا وقت أول مرة شفتها تصدمت وفرحت ياسر. فرحت على خاطر فما سينمات تمشي كل مناطق تراب الجمهورية، وأنا تصدمت وقت اللي عرفت رافضتها سينما.